هاي الفرخات لعيون الجميع. بدينا احنا ندشرها، دشرناها على كيفنا، وهسه حاليا قام طير يعني نصعد. هسه بيها قسم يصعد. ما شاء الله. طيرها لكم، تونسنا شوية.